بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فهذه المادة يوم 7/5/1433 هجرة، مع تحيات الفقير إلى الله دحيم محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم لك الحمد على نعمة الغيث، اللهم لك الحمد حتى ترضى، اللهم لك الحمد على نعمة الغيث، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم انزل على، اللهم لك الحمد على هذه النعمة، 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 اللهم لك الحمد على نعمة الغيث، اللهم لك الحمد على نعمة الغيث، اللهم لك الحمد على نعمة الغيث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا